نبتدي يوم جديد النهارده مع بعض. الاول ان انا بس ده مكان السحور، هبدا اشيل مكان السحور كده عشان تبقى حاجتي نضيفه. الباسكت ده كنت حاطه فيه العيش، هو مش باسكت يعني، بس مش عارفه ليه ده طبق جبنه كده انا هسيبه، ده عيش عشان حرام ما يترميش اهو، حرام ان هو يترمي، فانا هشيله كده كده ونشيل دي طبعا من مكانها. طبعا الكيس الصغير بقى احط فيه العيش، في ناس بتبيعه وفي ناس بتشوفوا معايا. هنا الخضار النهارده انا هجيب البلانشه بتاعتي، هحط الخضار ده عليها ونشوف انا هستخدم قد ايه من الخضار. بصي انا ده كده هعينه، دي كده هتتحط كده هعينها، هاخد عود من ده. بصوا بقى انا في المحشي بالذات بحب ان انا اقطف كده عود، انا عندي كل حاجه معموله كده. ماما ماما كده ماما دول كده هحطهم في كيس واحطهم في التلاجة. ورجعت لكم تاني، هاخد المناديل دي واحطها في مكان اللي بيحط فيه المناديل، ونمسك الخضار بتاعنا كده نقطعه ببساطة عشان يبقى قطع صغيرة. السكينة دي صغيرة فانا هجيب السكينة الكبيرة بتاعتي اهي، هخلص بقى تقطيع الخضار ونشوف هنعمل ايه تاني مع بعض. انا مش عايزه بس الفيديو بتاعي يكبر يطول عليكم. معايا هنا الرز، اجيب الصلصه بتاعتي اهو، ماما نروح انت عايز تشتري غير دلوقتي الخضار انا بحب الخضار كتير، ممكن انت ما تحبيش الخضار كتير، دي حاجه بترجع لك انت اللي انت عايزاه انت شايفاه. انا عامله النهارده الخضار بتاعي محشي، والحلو بتاعي اعمله جلاش ان شاء الله. اقلب كده كده اهو، انا حاطه في الصلصه بتاعتي، حاطه لها فلفل، لا حاطه لها بسم الله الرحمن الرحيم سمنه. انا عارفه ان المحشي بيتحط له زيت مش سمنه، وفي ناس بتحط له دهن على فكره يا جماعه، عادي يعني كل واحد بيعمل وذوقه. وده فلفل الاسمر والتوابل بقى اللي انت بتحبي تحطيها على المحشي اللي بيريحك. الكيكه عندك بره، كيكه في رمضان انا بعمل الكيكه واحطها، حملتها امبارح حطيتها لاولادي في الفرن. ليه ان هم يقوموا ياكلوا كيك، لان دول برضو لسه صغيرين، انا لسه ما عودتش احمد على الصيام. ان شاء الله السنه الجايه هيكون بيصوم اهو. اللي بتحب تحطيه حطيه، انا هعمل المحشي والحلو بتاعي زي ما انا ما قلت لكم هيبقى ان شاء الله جلاش. ودي شعرة سكر على تحسي ان هو دمه خفيف شويه، عايز شويه زيت كمان، انا هحط له زيت. اهو طبعا احنا في حاجه نسيناها اكيد اللي نسيناه الملح، وكنت انا هنسى. ماما وحتى الليبي يا ست الكل وكده خلاص، وكده ايه خلاص. المحشي هحشي الكوسه وكرومب، ادي الكرومب اهو
زي ما انا ما قلت لكم انا هحشي الكوسه وكرومب، وعندي ورق عنب في الفريزر بس مش هطلعه، وعندي هنا الرز، حشوه الرز بتاعتي، ومعايا هنا اهم حاجتين اتنين لازم احطهم في حله الكرومب، هما الفلفل، قرن الفلفل الروان شطبيط، دي نفس تحفه في الكرومب، وفي فار بياكل الكرومب. انا بقى هحشي واخلص وارجع لكم بقى تاني ان شاء الله. السلام عليكم، انا رجعنا تاني. انا عملت الكروم، عملت الكوسه وعملت الكروم. تعبت والله لحد ما طلعته بالمنظر ده، مفيش فيه ولا شعره رز بره الصابع. ودي الكوسه، وفاض معايا رز زي ده كده. جبت ورق عنب من الفريزر من عندي وعملته في ميه سخنه وشويه زيت عشان يطلع بيلمع كده، وهحشي بقى كده وارجع لكم تاني. السلام عليكم، رجعت لكم تاني. ادي الورق العنب اهو، وده بصوا بقى الناس اللي بيفيد منها رز، احنا هنجيب الورقه دي كده ونحط فيها، يعني نسيب مكان كده، ولو فاض رز حضرتك بتقومي ضايفه دي كده كل اللي فايض منك كده، او ورق زبده. انا ورق الزبده خلصان، وهقوم حاطه كده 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 كده، وعملت سره من المحشي اهو. شفتي بقت دايبه دوب. الصلصه بقى هتنزل على الكوسه. خدي بالك بقى لما نعمل حركه زي دي، يبقى ده معناه ان حضرتك مش هتكتري الرز، مش هتكتري الشوربه، معذره، مش هتكتري خالص الشوربه. ودي كده المحشي بتاعي بعد ما عملته اهو. هغطي بقى الحلل بتاعتي دي، وانا طلعت ورقه الجلاش الزهار اللي انا هعمله حالا بالرقاق وكده، وهنشوف حالا نكمل بقى مع بعض، بس بعد ما اغسل بقى المواعين واروق الدنيا حواليا لان الدنيا زيطه على الاخر. بصي هنعمل دلوقتي مع بعض الشربات بتاعنا اللي هو نفس ما انا متعودين دايما. كوبايتين سكر من نفس كوبايه ونص سكر، عشان انا لما حطيت السكر لما كتير. كوبايه ونص سكر، عليها كوبايتين ميه. الميه بتبقى اكتر شويه عشان السكر ده بيبقى كتير اهو. بحط مكعب واحطها على النار. في ناس بتحب تحط ليمون، انا بصراحه مش بحب احط ليمون، بحط فانيليا. وده كده الشربات بتاعنا هنحطه على النار. الصينيه بتاعتنا نجيب فرشه نديله الجلاش، وهدينا دهنه خفيفه خالص عشان يطلع، بدل ما بنقعد كل شويه نقلب كتير. تركيبه بسيطه كده تخلينا ايه ما نقلبش كتير اهو. ونشيل الصينيه على جنب. نجيب مع بعض ده الحشو بتاعي هنا زبيب وجوز الهند، وهنجيب هنا ده كده. نجيب صينيه دي مش هتنفع، جبت دي انا اعملها صوابع. ممكن بدل ما تحشيها كده تحشيها جبنه، تحشيها شوكولاته. انا اصدقي فكره، انا هجيب شوكولاته. انا مش بحب بصراحه الجلاش كده، انا هجيب الشوكولاته ثواني. انت عايزه، انا جبت الشوكولاته اهو معانا. شوفي انت بقى عايزه لفه الجلاش بتاعتك تبقى قد ايه، او الصابع يبقى قد ايه. حلوه كده قوي. انا قسمت بقى على بعض. لا هي ورقه الجلاش بتاعتنا اهي. تحشي بقى جيبي زبيب. يا ماما. حلو. ممكن نعملها زي السمبوسك كده نلحن كده، ودهنة زيت بسيطة. ماما جيبي حلو. ماما جيبي حلو. جيبي حلو يا ماما. لا انا ركبته بس الحنة مش هتاخده. اديها كده.
نجرب الفكرة دي. نحط كده، نحط الشوكولاتة كده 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 كده. واقفلي يا ست الكورة تبقى معاكي بالمنظر ده. هكمل انا بقى الصينية بتاعتي ونرجع لكم تاني. خلينا بقى حاجات نضيف كلها كده اهو كده. انا خلصت علبة الجلاش. بقى الفاضية دي انا هشيلها. ودي صينية الجلاش بتاعتي اهي. انا بقى هعمل كده. ليه بتعملي كده؟ هقولك ليه حالا. عشان تولعي الشواية مع البتاع يعني مع تحت. ولو ما عندكيش يا ست الكل ان شاء الله هتقلبيها او تطلعي تديها وش وتحمصيها وكده تبقى جهزت معاكي صينية الجلاش. والشربات بتاعي على النار. وبعد ما نخلص ان شاء الله نقول احنا الحمد لله وبخير. نحطها بقى في الفرن. طبق الزيت اللي احنا اساسا المفروض نكون دي السمنه عشان لو شوف احنا محتاجنا. انا في حاجه نسيت اعملها خالص وهي التمر اللي المفروض تنقعيه. ده تمر الفيل الازرق. تمر هندي طبيعي. المفروض ان انتي لا نعرفه انك بتنقعيه من بالليل بس انا نسيت. والساعه حالا تقريبا 2. يجيلها 2 دلوقتي. والمفروض ان انا كنت نقعته بس كمان نقعته للاسف. هي اهي. المفروض انك انت بتنقعيه صح ولا انا مش عارفه. اكتبوا لي كده في الكومنتات الطريقه دي صح ولا لا لان انا بصراحه يعني للاسف اول مره بجد اعمله. المفروض ان انا عرفت مكته. مش عارفه اهو. احطه في الكوبايه بتاعتي. بس انا ريحته زي ريحه البلح. وانا هاخد مش عارفه انا كده كفايه ولا مش كفايه. كده كفايه اوي. احط عليه ميه بقى واسيبه. كانت والدته ربنا يديها الصحه. انا والله العظيم ما شلت ريم ولا شلت اي حاجه من عليه. والله ولا شلت اي حاجه من عليه وانا لسه عاملاه من على النار. حتى بصوا البخار اللي طالع. والدتي ربنا يديها الصحه كانت تقول لي اعملي كده يا ياسمين الشربات وحطي صابعك. بس انا ما انصحش حد يعني انه يعمل حاجه زي كده. وشوفي لو في حاجه نزلت من على ايدك يبقى الشربات ده لسه قدامه شويه اللي هي النقطه دي. شفتي كده الشربات بتاعك اتعمل. انا هفضل اقلب كده شويه الدخنه دي تطلع اهو. وبعد كده احط كيس الفانيليا. الدخنه بدات تروح خلاص اهو. تبقى الكيس الفانيليا بتاعي اهو. دي كده الجلاش بعد ما طلع يا حبايبي. هنجيب كده الشربات بتاعنا واديله تقليبه ماسكه واقوم حاطه بقى كده. بص الصوت بقى بتاع الطشه دي. الناس اللي بتحبه طري ما تحطش شربات كتير. الناس اللي بتحبه عادي يعني بتحبه كده او كده. انا اهم حاجه بس ان انا هقلب كده الحاجات اللي مجاش عليها الشربات كتير اهو. الصينيه سخنه جدا
صعب كده اهو. انا بس عايزه يعني تقليبه كده، بس خدي بالك عشان الشربات سخن، يعني هو مش سخن قوي الشربات، بس يعني برضو ملحقش يعني ايه. وبقلب كده عشان عامله صوابع طبعا. ماما نعم. فين؟ هتنامي؟ اه. طب يلا خشي نام. شفت بقى الشكل بتاعنا. هفتح لكم واحده حالا واوريكم شكل انا بعمل اللي هي بالشوكولاته ومن غير شوكولاته، بس مش عارفه اصلا هعرفها ازاي بصراحه. المفروض اكون بدلت، بس انا ما بدلتش. هو كده بس تقريبا مش فاكره، حاسه ان دي ممكن تكون شوكولاته تحس انها سايحه وكده. هعمل لكم واحده بس يعني اعذروني بقى اهي. سخنه سخنه قوي. اهو بصي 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 مورقه ازاي. بصي التوريقه بتاعت الجلاش. بصي بصي تحفه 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 اهي. طبعا بصي ده الجلاش اهو. كمل بقى نحطه في الفرن كده يبقى تمام. خلاص بقى الاكل ونشوف الاكل. انا هعمل حالا شوربه فراخ وكده، وهعمل نفس الطريقه بتاعت الفراخ اللي انا بحبها برضو. واتمنى يكون الفيديو بتاعي عجبكم. هوريكم الشكل النهائي في الاكل ان شاء الله. الله وقف معي وخلاني اغسل والا الغضب اللي كان طالع فيه كده ممكن يخليك اعمل مصيبه اكثر.